تعرف ان نادرا ان بيبقى فيه دكتور عنده عياده ملك، واللي بيبقى عنده عياده ملك في الغالب بيكون دكتور كبير في السن. والموضوع ده بقى فيه فرص حقيقيه للاستثمار. طب تعرف ان الدكتور في بدايه حياته بيتنقل من مستشفى لمستشفى ومن عياده لعياده ومن مكان لمكان علشان يبني الكارير بتاعه، واغلب الدكاتره بتعمل ده في نفس الوقت بانتشار كبير، وفي المقابل بيكون بيعمل مجهود كبير. وحاليا العياده بيبقى فيها اكتر من دكتور، لكل دكتور وقته المخصص ليه، وابتدى يبقى في شركات بتدير النوع ده من العيادات والاماكن الطبيه، وده علشان الدكتور يكسب اكتر، وبالتالي صاحب العياده او العقار اللي فيه العياده برضه بيكسب اكتر. وبكده الدكتور بيشتري العياده اما يكون قادر على النوع ده من الاستثمار، او بيأجر مع زمايله الدكاتره التانيين. ليا صديق بيستثمر في العقارات، وعنده 2 اخواته بيدرسوا طب، واشترى عيادتين، وبعد ما استلمهم قال يستفاد منهم ويأجرهم. اهو منها العيادة بتتعرف، ومنها كمان يستفاد بدخل شهري. واما لقى التجربة ناجحة جدا قرر ان هو يعيد النوع ده تاني من الاستثمار. وانا جاي اقول لك دلوقتي ان النوع ده من الاستثمار ابتدى ياخد مستوى جديد من الاحترافية في التجمع الخامس والعاصمة الإدارية الجديدة. مباني طبية بالكامل وتجهيزات على أعلى مستوى، ومستوى عالي جدا من الأمان. يعني في نفس المكان مستشفى وعيادات ومعامل تحاليل ومركز إشاعة، وكمان صيدلية بتخدم على عدد كبير من المرضى. وطبعا شركة إدارة وتشغيل عندها خبرة في النوع ده من الاستثمار علشان تنجحه والعائد يزيد. ولو عايز تشغل العيادة بنفسك انت حر، ولو عايز هم اللي يساعدوك في إيجارها برضه تقدر تعمل ده. وان العياده تكون في مركز طبي متكامل ده بيخلق ترافيك كبير عليها، وبيساعد النوع ده من الاستثمار انه ينمو وينجح. ودلوقتي لو انت مهتم بالنوع ده من الاستثمار، اكتب كومنت فيه كلمة عيادة او ابعت لنا رسالة، وهنوضح لك كل التفاصيل اللي محتاجها علشان تاخد الخطوة الجديدة في استثمارك بأمان.